بما انه حنا في فتره احتجاجات فما غاديش ننساو اهم الروابا اللي كانوا كيدويو على الاوضاع المزريه في البلاد. القناوي واحد منهم، الرابور اللي ديما كان مع الدرويش وباقي لحد الان واللي دوز المعاناه ديال بصح في الحياه ديالو. اليوم غادي ندويو على الجانب المظلم من القصه ديالو والنجاح اللي وصل ليه رغم المعاناه، وشنو الاسباب اللي خلاته حاقد على الدوله ويكون اونتي سيستيم، وغادي ندويو حتى واش كيدخل شي فلوس ولا لا، جيب شي قهيوه ولا شي حاجه وتبع معايا حتى الاخر باش تفهم. قبل ما نقول شكون هو قناوي وكيفاش بدا المسيره ديالو غادي نقول لك واخا تواجه بزاف الصعوبات في حياتك فغادي يجي الفرج باذن الله، والقناوي عطانا هاد العبره. السميه الحقيقيه ديال القناوي هي محمد منير، والسميه ديال القناوي جات ملي كان محمد كيسمع القناوه داكشي باش كناو عليه القناوي. زاد في مدينه سلا عام 1888 في اخطر حي في المدينه وسط عائله فقيره، وهذا الشيء اللي خلى القناوي يخرج يدبر على راسو في سن صغير. كان كيبيع الميكا وهو عنده 8 سنين وكان كيقرا في نفس الوقت. في العطل الناس كيسافروا، القناوي كيخدم باش يشري كتوبه ويتكسى، وهذا الشيء هو اللي كيدير ولاد الشعب. وانا شخصيا كنت درت وانا وشي عشران ديالي، كنت كنبيع الميكا والخناشي في السوق مع العشران. تحياتي ليهم. محمد كان عزيز عليه يسمع الناس الغيوان، وفي الوقيته ديال الكوليج محمد غادي يكتشف الراب وعرف ان هذا النوع ديال الموسيقى كتعبر فيه على داكشي اللي كتعيش واللي كتحس به. بدا الكتابه في 2001 كيعبر ويفرغ المعاناه ديالو في الورقه، وفي هذه الوقيته هادي تبلا وبدات القرايه كتطلع ليه في راسو. وصل ل4 ايام ما بقاش باغي يكمل وخرج. هنا حياه القناوي ولات غدوران، العصير في الدروبه وشقير كارو، ومره كيبيع الميكا في السوق. والديه كيشوفوا فيه كيضيع قدامهم وإلا بقى هكا غيخرج للكريساج. وصل القناوي ل 18 عام وهما يدخلوا والديه للعسكر واخا ما كانش باغي، حيت الحلم ديالو يكون رابور مشهور. من مورا السطاج مباشره غيلوحوا في حدود موريتانيا، غا الخلاوات والرمله ما كيدورش البشر. بقى القناوي صابر، وفي وقت الفراغ كيبدا يكتب تراكات واخا كان خايف يمشي يسجل شي تراك حيت الا عرفوا كيرابي غيجريو عليه. من مورا 5 سنين في العسكر وفي 2011 القناوي غيحط اول تراك ليه في مافيوزي. المخزن الاخبار في راسو باللي برزت للسكان، واش خايف على راسو ولا غير شايفو كان حطوا فلاشين ديال لارميسلا اللي كان معاهم. فكمل القناوي في العسكر من مورا 7 سنين بدا كيحس براسو ماشي هو هذاك، ودخل في ديبريسيون اللي هي خايبه لدرجه تفكر انه ينهي حياته ودوه للسبيطار، ونعس 3 شهور في السبيطار وحبس الخدمه على اساس انه مبقاش هو هذاك في عقله. غيبقى يدوز ليه شويه من الصالير ورجع القناوي شويه للحريه. فاش كترشق ليه كيكتب شي تراك، واحد المره غيطرا مشكل مع شي واحد في الحي ديالهم، غيتضارب معاه وغيمشي هاد خونا هذا يديكلاري بقناوي باللي تحامى عليه هو وصاحبه وكريساوه. وهاد الهضره هادي بطبيعه الحال غير كذوب، وفي المحكمه ما سمعوش القناوي وقالوا ليه انت باينه من وجهك شفار، وهذا الشيء اللي قال هذا راك دايرو، وغيحكموا عليه ب7 شهور تاع السجن. وفي قانون العسكري الا فديت 3 شهور تاع السجن ما كتبقاش محسوب عليهم، دونك الخلصات تحبسات. فاش خرج القناوي من الحبس لقى راسو لا خدمه لا ردمه، خلصات العسكر تحبسات عليه ولا كيقلب على خدمه وبدا كيبيع الحوت باش يهز راسو والبليه ديالو. ما كفاتوش الفلوس وهو يولي يعس حتى في الليل في اخطر حي كاين في سلا. خدام 24 ساعه على 24 باش يصور ديك 100 درهم في النهار. ومع هذا الشيء كامل القناوي ما سمعش في الراب، وفي 2013 يخرج بتراك سيد القاضي. هذاك الشيء جداب اللي شافها مني واش بتغطي بغيك فيها، هي اللي ما حشمات شحال جاو ليها الخطاب تما عقد عليها قدام وسد ليها عينيها. وهذا التراك هذا قاس فئه كبيره من الشباب، وحتى تراك العسكر اللي كيوصف فيه الحاله اللي داز منها. هي كتفرفر تشوف عسكر رجال ورجال واقفين في جبال، العذور البال في بلادي عسكر قتال. من بعد هذا الشيء القناوي بدا كيتعرف في المغرب، واخا رغم هذه الشهره هذه ما كان كيدخل والو من لاشين حيت لاشين ماشي ديالو. القناوي طلع لطنجه يخدم في البني وغيتفاجئ بالمرض ديال الوالده ديالو، وفاش عرف باللي مريضه بالسرطان غيبدا يخدم ليل ونهار باش يلقى باش يشري ليها الدواء ويديها تعالج. وفاش كيديها للسبيطار كيبقى منشور هو ومو النهار كامل حتى كيجي الطبيب كيدخل للاجتماع ويمشي. القناوي كيشوف امو كتموت قدامه وما قاد يدير والو، البلان اللي ما تبغيش العدوك. توفى الاجال قدامه الامانه امانته، وغيولي القناوي يتيم الام وما قدرش يصبر على فراقها. كي غيدير ينساها، كيدخل للدار كيلقى غير بلاصتها وحوايجها، وحتى باه هو مرض فاش دا للسبيطار. الطبيب كان كيسول في باه وباه ما كانش قاد يجاوب، وهو يبدا الطبيب كيعاير في باه. القناوي طلع عليه الطبيب الدم وهو ينوض معاه بالهضره. البوليس غيربطوا المينوط للقناوي قدام باه اللي مريض وكيتقطع، وهذا الشيء من بين الحوايج اللي كتزيد تحقد القناوي على الدوله. نفس السيناريو غيتعاود وغيتوفى حتى باه. القناوي ولا يتيم، والبولات اللي كانوا منورين الحياه مشاو. كان كيخدم ويدمر غير باش يفرحهم. الساعه الدنيا دارت بيه، ولكن بقى داير يقينه في الله وصبر حتى غيتلاقى مع سيمو برود اللي غيحليه لاشين بسميتو، يحط فيها مزيكا وربح شويه ديال الفلوس. بقى شاد طريقو تراك مورا الاخر حتى لاح اول كليب ليه شتي الديب. الحاكم دار مظلوم شكار شو الشيش شحال والدينا حرجوا لف فري جايبها
اللي زاد به لقدام كليب سامبل ضارب حاليا في يوتيوب 19 مليون مشاهده. القناوي في ديك الوقيته كان طلب من الروابا فيت مي حتى واحد ما بغى. القناوي خدم وتقاتلوا فات دوك الروابا اللي طلبهم وسمح في كل شيء وخصص وقته كامل للراب، ومن الراب ولا كيعيش. من مورا هذا النجاح اكثر حاجه بقات في القناوي هما والديه، ما كرهش شكون كانوا عايشين ويشوفوا فين وصل. داكشي باش كان لاح اول تراك الوصيه من مورا ما مات بواه. في الصباح نمشي نهدم صوار ونبني دار من بعد ما نشطب بردم ومنين نرجع. وتاني حاجه تراك الوالدين اللي توشى بزاف ديال البيبليك وشخصيا توشاني تاع بصح. الوالدين النور ومعاهم شاو الانوار وبقى الطافيه. من هاد التراك هذا كتعرف مزيان القيمه ديال الوالدين وهداه الجمهور ديالو خصوصا منهم اليتامى. كات ديالو الاخرين اللي دوا فيهم على شنو كاين الدنيا بالمال مع كاب 2 2017. نبناو ليكم المساكين نتخلص بالدرهم ونخلص بالاورو والضمه بقينا مشاكل. تراك مغربي 2018 فرطو باش عايشين ولادو داوالو على وثيط الغاز سنه والتماره وبنظروا بلحله الريبولو حق الرخاص. كون كان اللي باقي لحد الان كنت مزك ليه بعض المرات وكان انو كوكي كنا عاملين مقاطعون ما بين السلط والحق المفقود، ما بين الحيط والباب مسدود، ما بين الايام العمار المعدود. نيحان مع كاب 2 ميمي انا اللي صوت على امي صوت صونيش الو عمي فتحوا البواب. بقى حابسة كي كانت فرنسا من عاد جدود ماتوا الجدود والناس ناعسة كاتقود. تراك اللي تفرقع في 2019 واللي ضارب دابا 27 مليون مشاهده التحرش. مسموح للغوم مسموح للعام مسموح حتى بالروج، ممنوع الغوم مسموح الشراب مسموح حتى في الروج. سقسي العاشقين لا بك عمر حياتي عذاب حضوني فيك قلالين الاداب غنيت عليك سموني عناب. العشره مع مول المايك ولو يوقع الغيار عشري كتبقى بالي عشرات الصح كتبقى دايما عمرها تسالي. وسط البحر بزناق الحومه ملوني الحيوطه وملوني الدرب الدجا مزلوطه. ولاد عتيقه ولاد عتيقه شحال دخله في دقيقه خلي العاطفه بعيد والقلوب الرقيقه. الشعبين يديك وبزاز دايره الثقه وعارف في الحقيقه باللي دايره سرقه. واللي من موراه طراو ليه مشاكل وتشد في الحبس عام اخر. من مورا ديجا ما كان تشد في 2019 بسبب تراك عاش الشعب مع ولد القريه والزار. غادي نغجر بالحيط هكاك ومشينا للحبس. ومن مورا ما خرج لاح التراك اللي ضارب 126 مليون امان الرعب. من نقول انا درت نخرج مقدر تطيح الظلمه نتشد على جوج نودكش. وبزاف التراكات الاخر واحد اللي هو النعام. وجدني بسلام عندي كل شيء ما كنحس بالالام عندي كل شيء راسم راسي علام. كما كنشوفوا حاليا القناوي عنده امباكت كبير في الراب المغربي. غندوزو لواش القناوي كيدخل شي فلوس صحيحه من هذا الشيء ولا لا. اول حاجه نبداو بها اللي هو يوتيوب، فراه واخا يبان لك ضارب ملايين المشاهدات فما توقعش بلي راه كاينه شي اموال خياليه، فراه فقط كيدخل غير فلوس باش يعيش. المهم صالير اللي قادو على حساب المزيكا ديالو وداكشي اللي خاصو. المنصات حتى هما غيكون كيلقط منهم باش يعيش. اما لي شو فراه القناوي اونتي سيستيم وما عمرهم ما غادي يعيطوا ليه فلوس. لي شو اللي هما كيكونوا فيهم شويه ديال الصرف اذا الفلوس على قد الحال. الا عجبك الفيديو ما تنساش واحد اشتراك حيت كيعني ليا بزاف. بغينا نكبروا العائله ديالنا ونتشوفوا في قصه وموضوع اخر جديد ان شاء الله. تهلا.